صافي مشي. دابا مباشر. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا البث المباشر مباشرة من مدينة عين عوده. نتواجد حاليا من منزل جنازه واحد الشاب اللي سميتو امين، اللي وفاته المنية داخل اصلاحية بن سليمان، واللي الوفاة ديالو لا زالت تحول حولها مجموعة من الامور الغامضه، والاهل ديالو باغيين يعرفوا السبب ديال الوفاة. والاب ديالو غيحكي لنا القصة ديال ولدو، شنو السبب اللي خلاه يطالب انه بفتح تحقيق حول سبب الوفاة. وهذا الوليد ديالنا نهار الاربعاء في الليل تضرب، ما عرفناش شكون اللي ضربو، تضرب ادارة السجون، وكيهزوا هذا الولد هذا كيجيبوه للسبيطار ديال بن سليمان، كيخيطوا ليه الاطباء stagiaires، كيخيطوا ليه بحال اللي كيخيطوا لشي خايشه، كيخيطوا للدري، خيطوا ليه وداوه للدار البيضاء، داروا ليه سكانير وردوه لادارة السجون، ردوه تماك رخاو عليه، ما علمونا ما والو، ما عيطوا علينا ما حتى لعبه اللي نمشيو حنا نعانيو بولدنا ونديو لشي اطباء اللي هما مزيانين يكونوا هادي ويديروا لنا ولدنا عملية ولا داك الشيء اللي خاصو. خيطوا ليه على ذاك المرض وداك العيب وداك الشيء كلشي، خيطوا ليه تماك وخلاو الدري كيموت عندهم تما كاينيه حتى مات عندهم في الحبس. وتيجيبوه ليل الخميس في الليل، تيجيبوا الدري ميت مع 10 الليل، تيجيبوه ميت لادارة السجون، تيجيبوه للطبيب، تيلحقوه للطبيب تيقول لهم هذا راه ميت، كيديروه في الفريكو، ما تعيطوا لينا حنا حتى النهار الجمعة حتى 3 ديال العشية تعيطوا لينا، تيقول لنا ولدكم راه مات. قلنا لهم باش مات ولدنا؟ قال لنا جاتو سكته قلبية. ما بغاوش يقولوا لنا ادارة السجون. مشينا على ال fourrière البلاصة اللي مشدود فيها وداك الشيء، قلنا ولدكم راه جاتو سكته قلبية تا هو السيد ال fourrière. ولينا مشينا للاطباء باش شفنا الاطباء وداك الشيء، قال لنا ولدكم راه عنده ضربه، راه خيطنا ليه وراه هزيناه دينا لبن سليمان، دينا للدار البيضاء، درنا ليه scanner وراه ردوه للحبس ديال بن سليمان، خلاو تما كان تينزف الدري وتي لا عناية لا والو حتى مات تما ولدنا تماك بحال لاحو دبانه، لاحو بحال لاحو دبانه. حنا خويا تنطالبوا السيد الوكيل ديال بن سليمان، تنطالبوا منه اخويا هز لنا الحق ديال ولدنا، ونعرفوا ولدنا باش ميت. الا ميت بالله مرحبا به، الا ميت بالعبد راه ما كنسمحوش في الحق ديال ولدنا. والدري عندنا في عمره الدري عندنا خدام حلاق، دري صحيح ما تيعانيش بشي مرض ولا كيتريني، حساب واحد 4 السوايع هو كيتريني، الدري ما كيعيا ما والو، حتى تيقولوا لنا جاتو سكته قلبية والدري ما عمرو عانى بشي مرض، هما ضاربينو بالحديد ومخيطين ليه وكلشي وتيقولوا لنا سكته قلبية. حنا ما فهمناش اخويا هادشي الغامض عندهم، ما فهمناش. دابا تنطلبوا من السيد الوكيل يهز لنا الحق ديال الدري ونعرفوا الدري باش ميت. الا ميت بالله مرحبا به، ولا ميت بالعبد راه ما كنسمحوش ليه، كنطالبوا الحق ديال ولدنا. السبب اللي تيخليك تقول بان اللي خلاكم انكم تشكوا في الوفاة؟ تنشوفوا الدري تيقول لنا ميت سكته قلبية، وملي كنمشيو لعند الطبيب تلقاو الدري تيقول لك حنا اللي خيطنا ليه، وتيهزوه تيديوه لبن سليمان تيديروا ليه سكالير ليلة الخميس هادشي، وهو ما علمونا حنا حتى نهار الجمعة مع 3 ديال العشية عاد علمونا حنا. وملي علمونا قالنا ولدكم ميت سكته قلبية، ما قالوش لنا ولدكم راه مضروب ولا. الدري حنا ملي تلقاو الدري مضروب حنا رحنا خويا ما بقيناش هانيين، ملي تلقاو ولدنا مضروب اذا راه ولدنا وقع ليه شي مضروب ولا الام ديالو؟ انا والام ديالو كنشوفوا ولدنا مضروب ولدنا لجيت ظهرو مضروب ولدنا ومخيط ومغرز وحالته كلها زرقاء ولدنا، والدم خارج ليه من فمو من نيفو ومكفح ليه على عينيه. يعني الدري ولدنا حنا خويا راه ما تيقناش هاد الدري، واش لو كان هاد الدري كيما قالوا، لو كان كيما قالوا سكته قلبية ما غيكونش عندنا الدري مضروب. وهاد الحبس هذا ادارة السجون راه ما فيهش المضاق ولا فيه شي حاجة ولا فيه هادي، الى راه ما غيدخلوش لي هما المضاق، ولا كانوا مدخلين لي هما المضاق ولا شي حاجة راه حنا خويا نعرفوا ولدنا باش ميت. لا خويا هادشي راه جانا غريب. السلام عليكم. انت الام ديالو؟ ولدي عيطوا ليا نهار الجمعة مع 3 ادارة السجون ديال بن سليمان، قالوا لي واش تيموت المازوزي امين؟ قلت ليه. قالوا لي امين مات سكته قلبيه. قطعوا عليا التليفون، ما يمكنش ليا نعيط لهم. مشيت لبن سليمان، ملي مشيت للسبيطار ديال بن سليمان لقيت ولدي في الفريغو، ولدي مخرجينو نهار الاربعاء، داوه خيطوا له، داروا له سكانير في كازا وردوه لعندهم للسجون. ما اعتناوش بالدري، خلوه تمات عندهم وخرجوه ميت ولاحوه في ال fourrière بن سليمان. مع 3 عيطوا لي انا، قالوا لي واش تيموت المازوزي الله يولي برحمة الله مات سكته قلبيه. هاد الناس انا دخلوني سوق راسي، ولدي عنده غراز، ولدي ما يمكنش عنده سكته قلبيه، ولدي خارج له الدم من نيفو. انا بغيت حقي منك سعادة الوكيل ديال بن سليمان، انا بغيت حقي، كنطالب من حقي في ولدي. ولدي عنده 19 عام في عمره، ولدي ما مريضش، ولدي ما كيعانيش، ولدي مشيت عنده نهار 3 وشتو صحيح، دخلت له الحوايج ما خاصها حتى حاجه، ميزيت لي 4000 في الصندوق. ما هاد الولد انا كنطالب منه ما نسمحش في حقي. الا موتت الله مرحبا بها، لا عنده شي عقوبه كيدوز فيها، الا موتت الله مرحبا بها. واني باش يعيطوا لي ويقولوا لي سكته قلبية ولدي عنده الغراز، راني مشكوكه. انا باغا تشريح لولدي، ولدي ما يخرجش من السبيطار. علاش البارح كيقولوا لي جي غدي الدري وغادا ب l'ambulance من عين عوده، وانا ما عنديش، وانا واش يمكن ليا 8 ايام ولا 10 ايام غنوكل الناس وانا عندي الجنازة واقفه، وانا ما عندي، خاصني ليلة نعشي ولدي، ليلة الجنازة اي نغامر، واني باش غتكون 10 ايام ما يمكنش ليا. ولدي مليوح 3 ايام في كازا، يومين في بن سليمان، وانا الجنازة عندي من نهار الجمعه، ما يمكنش ليا، ماشي حق، باطل هذا، منكر هذا. وولدي لها ساعة كيدوز في التشريح. واحد السلام عليكم، هذا الاخ ديالو. حنا هاد الراجل بغينا نعرفو شكون اللي قاتلو وشكون اللي داير هادشي كامل. هو ما بيه بخير صحيح، l'entraînement يوميا، ما خاصها حتى لعبه، تنعطيو اللي بغا. حنا تنقولو ما تعطينا ما والو، بقى مريح. حنا بغينا نعرفو هاد الراجل شكون ضاربو، شكون قاسو لداخل. من نهار الاربعاء هو مضروب، داو ورجعوه في مكان، عاودوه الخميس قال لك راه مات مع 10 ديال الليل، ما قالوش لنا حتى الجمعة. عاد جا عندنا واحد في السوق قال لي راه خوك مات، واحد قال لي انا ماشي حتى هما اللي قالوا لي، قال لي راه خوك مات الله يرحمه. بغينا نعرفوا كيما خداو القانون، داو تعاقب، داو ضرب الحبس ديالو على داكشي اللي دار، ضارب مع عباد الله، الدفاع على خو، خدا حقه، خداو ليه كيف داروا الناس، خداو ليه حقه. بغينا حتى حنا ياخذوا لنا حقنا كيف هما خداو، قال القانون خداو ليه حقه، ياخذوا لنا حتى حنا حقنا. علاش هاد الراجل غيتعداو عليه من نهار الاربعاء هو 3 ايام وحتى الجمعة وغيقولوا لنا حنا راه خوك مات؟ ما يمكنش. مرحبا. الراجل كله مضروب، مضروب الجنب هنايا، حنا راه دمنا حنا تنخسروا عليه هو. حنا بغينا هاد الراجل يقولوا لنا ولدكم ميت سكته قلبية، ما يمكنش. حنا هاد الراجل بغينا نشوفوا شنو نديروا معنا، حنا راه غنبقاو نتابعوا، حنا تنموتوا حنا واخا نولدوا واخا نديروا اللي درنا، نبقاو متابعين القانون تيبان شنو كاين. حنا بغينا نتابعوا هاد الراجل اللي داروا هادشي كامل، سعادة الوكيل ديال بن سليمان هادشي اللي الله يولي برحمة الله، ما عندي ما ندير، الله يولي بالرحمة والمغفرة، الله يتبعو. اخويا اش غادي نقول لك اخويا، اش غادي نقول لك اخويا، ما عندي. انا لله وانا اليه راجعون. هاد الدري انا كنشد به شهاد يلاه، ما تيكمي ما تيشرب ما والو، دري باقي صغير خدام، وانا الله راه شاهد الى خدام حدايا. انا عندي الحانوت وكاين سيدي عنده داير صالون حدايا، وهو كيجي يحل وهو كيزعما. انا نشهد شهادة ديال الله بان ما هذاك الدري الله يعمرها دار، الله يعمرها دار، وكاع خوتو ودارهم راه جيراني. تيقول لك الا بغيتي تسول سول مول الحانوت. الله يعمرها دار، الله يعمرها دار، الله يعمرها دار. وهذا الشيء اللي كتاب على هذا الدري هذا دابا تا والدين ما كيطلبوا بوالو، الا موت ديال الله مرحبا، الا قاسو شي واحد حتى هذاك حنا ما حتى هذاك يمشي تا هو يتعاقب ياخذ الجزاء ديالو، وهذا هو اللي كاين. ولكن غير غلطه وحده انا اللي حاير فيها، واش منين الدري مات مثلا، مات الناس غادي غديروا التصريح، وديروا التصريح وعطيو عطيو وعاد خليو المحكمة وخليو هذاك الشيء عاوتاني دير مو دير الجنازة ديال ولدها وتدفن الميت، والناس اللي غيمشي بحالهم يمشي بحالهم. ماشي دابا ها هي عامرة جوج خزانات، الناس عامرة دابا، هاد الناس هاد 100 ولا 70 ولا 80 ولا شوف العالم الله شحال ديال عباد الله، وقاعدين هنا وكيتسناو الدري وكيتسناو واش غياكلوا هاد الناس، زعما راه زعما ماشي معقولة. انا هذا هضره ماشي معقولة. صافي درتوه صرحوا ولا كيقول لك اكرموا الميت دفنوه. انا براسي كل مرة كنسد الحانوت ونجي نسول، وفين ما يجي شي دري يتقدى ولا شي بنت تنقول لهم واش جابوه واش جابوه. وملي تيقول لك راه السبت ما كاينه خدمة والحد ما كاينه خدمة، ولا وما لا كما كيتسد بنادم بحال السبت بحال الحد بحال الاثنين بحال الثلاث يدفنوه، خصو يمشي يتدفن. والناس تا هما باش اللي غيمشي بحالو يمشي. والعيد هذا واش غادي نقول لك اخويا، ان كمل. وهادشي اللي غنقول لك اخويا، انا لله وانا اليه راجعون، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا هذه اللي ضراتني بزاف. علاش السيد مات صافي قالوا التصريح وصافي، خصهم يجي يعطيوه الاهل. والله الا كنا حنا راه البارح كنا غندفنوه، البارح الجمعة قلنا راه غادي يجيبوه مع العصر، جينا تسنينا اليوم عاوتاني قال لك لا راه مازال. شكون انا دابا كل واحد كنبقى نسول، تيقول لك راه السبت والحد راه ما كاينه خدمة، وتا معقولة ما كاينه خدمة. وهاد الناس هادو اللي كل كيجيو خصهم ينعسوا، خصهم ياكلوا، خصهم يشربوا، خصهم، وما يزيدش بنادم عاوتاني يزيد الضر ويزيد هكذا ويزيد هكذا، زعما حشومة من جهة. ماشي زعما. تعاونوا معانا. الا بغيتي كاع، الا بغيتي تشدوا عندك، بغيتي تشدوه شدوه حتى سيمانه، ولكن يصرفوا على هاد الناس هادو، صرفوا عليهم، جيو نتوما صرفوا عليهم وخليو عندكم تا نقلبوه، تقلبوا على خاطركم، قلبوا على خاطركم تا تفليوه وعاد تجيبوه، راه ماشي قانون. ولكن لا باش يقعد سيمانه، يقعد سيمانه حشومه. انا ديالي ضراتني راه. اما الموت كلنا علينا، كل واحد هز على كتابه. ولكن ما هاد الناس ما تيقولوا والو، قال لك الا موت ديال الله مرحبا بها. الا ضربوا شي واحد، الا شي واحد ضربوا حتى المخزن مالوش غيدير، حتى هو غادي يشد هذاك اللي ضربو، غايشد هذاك اللي ضربو غيقدمو للمحكمة صافي، وغادي ياخذ الجزاء ديالو. والامور راه هكذا غادا اخويا، راه وهادشي اللي غنقول لك اخويا، وانا راه شهادة ديال الله. نعم سيدي، انا العم ديالو سيدي، والوليد سيدي حنا تقصحنا فيه بزاف، والولد صحيح ما فيه حتى حاجة، والولد كيتريني تبارك الله على خير وبخير، ودار واحد يعني هذا راه مشى كيدوز في العقوبة ديالو مسكين، ودابا تينوض يموت الموتى ما يعني ما تقبلناهاش ديالو، وما عيطوش علينا في البداية ديالو، كيف من النهار اللي بدا داكشي فيه يعيطوا علينا ونحضروا عليه ونشوفوا ولدنا شنو اللي يعني. حتى من الناس دابا كيتسناو محرجمين دابا، يعني حنا اليوم في يومين، غدا 3 ايام، نهار 4 ايام، غنولوا في 10 ايام، وحنا الناس مسطونه على شغلها، كتجي وتتمشي، الناس كيعزيو كيعاودوا يوليو يعزيو الناس، يعني الله يكون في العون. حنا موتى ووكله بجوج، حنا مقصحين في العائلة في الوليد، يعني هذا الشيء راه ما تقبلناش، وتنطلبوا من الله سبحانه وتعالى. والناس الحمد لله راه عندنا القانون في البلاد ديالنا الحمد لله، والله ينصر سيدنا. والناس اللي مكلفين بهذا الشيء يعني يشوفوا لنا هذا المشكل ديالنا، يعني حنا مقروحين عليه، و surtout انا العم ديالو راه حنا محروق عليه، الام ديالو والاب ديالو مسكين راه ما تياكلوا ما كيشربوا، والناس معذبين، والصهد هذا، وليدات صغيرين تربيه عند الناس، والناس كاين اللي ودي وجات مع العواشر مع العيد، يعني الناس راه حنا تكرفصنا بزاف. يعني هاد السيد هذا يديوه، يعني يديروا ليه الاجراءات ديالو وياخذوا التشريح ويعطونا حنا الجلسة ندفنوها، ومريضنا ما عنده باس، الا ميت بالله مرحبا بها، حنا كاع غنموتوا، وولدنا هادشي باش مكتاب ليه يموت، هذه هي المكتاب ديالو، ولكن بغينا نعرفوا الحقيقة. وهادشي اللي كنقولوا الله يغفر لنا ولا هاد الوليد، والله يصبرنا ويصبر والديه. شنو النداء ديالك للمسؤولين؟ الرسالة ديالك للمسؤولين، الوكيل جلاله الملك بالمحكمه كنطالب من حقي، بن سليمان، كنطالبه من حقي. لا كان ولدي ميت بالله مرحبا، ولدي مضروب خاصو يزيد ليا حقي. ما يمكنش ولدي عنده غراز، ولدي داروا له سكانير في كازا وما عيطوش ليا، ما علمونيش. انا كنطالب بجلاله وكيل الملك ديال بن سليمان يزيد ليا حقي، والادارة الشجون تزيد ليا حقي. الا ولدي ميت لداخل يزدوا لي حقي. لا طايح من فوق ناموسيه ما غيخرج له الدم من نيفو وفمو، ما غيكونوش عنده غراز في ظهره، ويقولوا لي عنده سكته قلبية. هادشي راه ما قبلاتوش نفسية سعادة الوكيل. انا مزوقه فوق ربي ما هز لي حقي. السلام عليكم. كما سبق لي قلت في الفيديو مع الاخ الكريم اللي سبق، انا الصديق ديالو، واحد من ابناء الحي ديالو. اييه هادشي اللي كاين. حنا بغينا غنعرفوا هاد السيد هذا باش مات، حيت ما يمكنش واحد يكون ميش موشه ديال لا طبيعية ويكون خارج ليه الدم من النيف ديالو الفم ديالو، هادشي راه ما يمكنش. donc وقعات ليه شي hémorragie من الداخل، جاتو شي دقه في الراس، شنو الله اعلم. الام ديالو كتقول ان فيه الغراز، هما كيقولوا لهم اول ما سمعت انا الغوات ديال الام ديالو مالك مالك، قال لك راه امين جاتو سكته قلبية. شوية كيقول لا لا راه عنده الغراز، يعني داكشي ما مفهومش. بغينا نعرفوا السبب ديال الموت ديال هذا السيد هذا. حنا كنعرفوا بان في السجون ما كاينش تصنيف السجناء، يعني واحد عنده 10 سنين يحطوه مع واحد. شنو ذنب هذا السيد هذا؟ 19 عام، واحد شاب بس في مقتبل العمر، عنده 19 عام في العمر، باقي ما تشاف ما تشوف. 19 عام حكموا عليه كشاف عليه المكشوف. يعني راه ماشي اي واحد، باش يكونوا الناس اللي كيتفرجوا فينا ويفهموا واحد الحاجة، راه ماشي اي واحد كيدخل للحبس راه حباس. راه كاين شي ناس راه كيكشاف عليهم المكشوف وكيمشيو، بحال هذا السيد هذا اللي مشى ب 8 شهور صدق خاسر حياته كاملة شمه. هادشي راه لا يعقل ولا حول ولا قوة الا بالله في الاول والاخير. وحنا بغينا الحق ديال خونا امين. نعم، السبب ديال علاش تشد؟ دافع على خوه، دافع على خوه normal داكشي. شوف راه ما كاينش اللي ما كيدابش، راه ما كاينش اللي ما كيدابش على حقه. راه ما يمكنش غيجي انت شي واحد ياديك في حقك وغتسكت ليه غتقول ليه لا. افضل وسيلة للدفاع هي الهجوم. الا جا بنادم غيضربك راه غتضربو مني انا وجبد كيفاش ناوي. الله يرحم لكم الوالدين. سير الله يرضى عليك. انا مزوقه فيكم وفي ربي يهزوا لي حقي. انا مقروحه، راني 4 ايام ما كليتش الزرع، ونزيد 4 ايام ما تستقبلوش عقلي، والماكله ما كدوش ليا. من ولدي خارج له الدم من نيفو، عنده غراز كي سكته قلبية، ما تقبلش ليا هادشي عقلي، هادشي ما دخلش ليا الراس. انا مزوقه فيكم وفي ربي ما هزوا لي حقي. شوف جلاله الملك ديال بن سليمان هز لي حقي، حقي في ولدي باقي صغير، باقي شحال حاجة كنتمناها فيه. ولدي انا كنت ناوية شهرين وغيخرج، تصدق غادي ليا بعمرو كاع كله. واني الا جات من عند الله مرحبا بها الموت ولا بدا غتكون. ولاني هادشي ملي كيقولوا لي سكته قلبية وكنلقى غراز، رانا ما بقاش عقلي كيتقبل، راني وليت شاكه في راسي. مع ان كنقول قتلوا واحد قتلاتو وحده، انا غير ديروا لي التشريحات باش انا نبرد، حتى انا تعاونوا معايا، حتى انا غنحماق ونخلي اسره للدراري، حتى انا غنطيحها غنخلي اسره. هاد الوليدات شكون يعيشهم؟ امين مشاو نتبعو انا، امين مشاو نشدو الدار، امين مشى شكون هي خوتو. انا راه ما بقاش عندي الذاكرة، هادشي ما دخلاتوش ليا الذاكرة، هادشي انا تحرقت شويت، قرحة وما خايبة، قرحة وشجنه. وكان مات في الدار وقلبته ما يبقاش فيا الحال، غنعرف ولدي باش ميت. ولدي زيدون ملي عيطوا ليا وقالوا لي سكته قلبية استقبلتها. واني ملي كنمشي لبن سليمان وكيقولوا لي داو الكازا، داروا له التشريح وخيطوا له في بن سليمان، ما بقاش عندي الامان دابا، ولا عندي الامان في الله سبحانه وتعالى وفي جلاله الملك يزلي حق. لا لا تاخذي حقك باذن الله، باذن الله تاخذي الحق ديالك، لا تاخذي الحق ديالك. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا كل شيء. لا قال لك هذه البلاد اللي ما يتظلم عندها حتى واحد، وان شاء الله تاخذي الحق ديالك كامل وتعرفي ولدك وتشوفي الا هو ضربوا شي واحد راه غيمشي ياخذ الجزاء ديالو، ما عنده لاش غادي يغطيو عليه الموظفين ولا العدالة ما عندها لاش غتغطي عليه. وراه لا الوهي هذه ما خطا. الا كان شي واحد من العدالة عارف القصة ماشي مثلا، حنا ما غنبقاوش نجبدوا هاد الهضرة الله اعلم، ولكن ما انت عندك واحد جوج، عندك الدري مات سكته قلبية، انا ما صدقتهاش بعدا، انا اول ما سمعتها ما صدقتهاش، لان الدري صغير وبخير وقدام عينيا وكنعرفو وكنشوفو، ولكن ما بقى عندي الشك. وكي دابا منين قلت لي الدم في نيفو وهذا غيكون ضربو شي واحد، انا عاد قلت غيكون ضربو شي واحد. ونهار الاربعاء خرجوا خيطوا له. والمهم باذن الله داكشي اللي كاين غتعرفيه باذن الله، وما غيخسروا والو الموظفين، ما غيخسروا والو، ما غيخسروا تاخذيه. وحنا راه دولة الحق والقانون باذن الله، باذن الله، باذن الله. حنا غير كنترجاو الله، كنترجاو الله. وكيل الملك ياخذ بعين الاعتبار. انت الاخت ديالو؟ اه. كيفاش تلقيتوا هذا الخبر ديال وفاه الاخ امين ديالك؟ حنايا ما تقبلناش هذا الخبر، ما فهمتي، ما تقبلناش نهائيا بان خونا غادي يموت، حيت فهمتي صحيح وفهمتي حتى حاجة ما ضارة، ما مريض، ما عنده ما تيعاني من حتى شي حاجه، فهمتي صحيح وكيدوي معانا. حيد ولدي الله يرضي عليك، حيد ولدي الله يرضي عليك، دوز منها. وكان مسكين فرحان باغي يخرج، عيط ليا قال لي شري لي الحوايج باش نخرج، شرينا لي الحوايج، كان فرحان باش يخرج. حنا ما تقبلناش هادشي، ما تقبلناش، مازال الان ما استوعبناش هادشي، حيت ما جاتنا في شكل باش نسمعوا هذا الخبر، ما تقبلناش نهائيا. حنا كنتمناو من السيد جلالة الملك محمد السادس، كنتمناو منه باش ياخذ الحق ديال خونا امين، نعرفوا خونا باش مات، حيت حنا ما عرفناش خونا باش مات، حيت داكشي اللي كنسمعوا. وخونا نهار الاربعاء فهمتي وقع ليه هادشي، قالك نهار الاربعاء مات مع 10 ديال العشية، ما علموناش، ما فهمتي نديروا اي حاجة نديروا على قبل خونا، ما علمونا بشي حاجه، ما قالوا لنا شي حاجه، ما قالوش لينا راه شنو كاين ونقدروا نديروا اي حاجة نديروها على قبله، ما فراسنا حنا والو. حنا دابا بغينا نعرفوا خونا باش مات، هادشي اللي كنطلبوا منه، كنطلبوا خونا نعرفوا باش مات، واش مات موتة الله عادية ولا قتلوا شي واحد، هادشي اللي كنطلبوا. كلمة اخيرة لا باش نختموا هذا ال live، الكلمة الاخرى ديالك باش الكلمة الاخرى ديالي هي بغيتهم يهزوا لي حقي من ولدي، هي بغيتهم يهزوا لي حقي وبغيتهم يتعاونوا معايا، ولا كيشوفوني في هذه الحالة حتى انا ام، تا هما عندهم الوليدات، تا هما عندهم وليداتهم وتا هما عندهم الاسرة عائليه. من انا تشردت في ولدي ما نزيدش تنشرد هاد الوليدات، ما بقاش عندي القادر، ما بقاش عندي الخاطر. من ولدي ما استقبلش ليا بان ولدي صحيح، وغيقولوا لي سكته قلبية ونلقى غراز في دارو، وغيقولوا لي سكته قلبية ويديروا له سكانير في كازا ويجيبوا له حوليه في الفوريان ويخلوني نمشي نشوفو كله.